Donc, bonjour. Bon, je crois que c'est bien, mais les cours de la tête, déjà. Donc, même date le tranquillement. J'insiste à la nouvelle technologie IP. Donc, نحاول نعاود نشرح معكم l'IP بطريقة سهلة. Donc, communiquer. La question نوجهها لحسن. سي حسن، دابا دير الكاسك في ودنيك ياك؟ وي. دونك داك الكاسك باش ياخذ من عندك، دابا عندك التليفون وعندك البيسي ياك؟ دونك الكاسك الا بغيتي تسمع في التليفون ندير التليفون هسه. نو عندك التليفون وعندك البيسي عندك التلفازه ياك؟ وي. دابا الا بغيتي تسمع داك الكاسك بغيتي تسمع التليفون، شنو خاصك دير؟ برونشي الكاسك مباشره مع التليفون مع التليفون. ولا بغيتي تسمع البيسي شنو خاصك دير؟ تبرونشي مع البيسي مع ياك؟ البيسي. ولا بغيتي تسمع التلفزيون تبرونشي مع التلفزيون. دونك خاصك كونيكتيفيتي ديريكت. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. سمحوا لي هذا الشيء ديال اللي درت. دابا تبعوا معايا غنوريكم شنو هذا. غنبارطاجي معكم ان تروك وتبعوا معايا. فوالا دابا هذا هو حسن. ماشي مشكل نعطيوك بك المثال حسن. وي. دابا سيبوزون هذا هو حسن ياك؟ on a dit حسن بغى حسن عنده ليزيات في ودنيه، ها هما. حسن عنده ليزيات في ودنيه. لوجيك ياك؟ عنده ليزيات في ودنيه، ها هما. مزيان. دابا حسن نوفولو عنده ثلاثه الحوايج. عنده التليفون، عنده البيسي، عنده التلفزيون ياك؟ تبين معايا؟ وي. الوغ وي. سيبوزون باش نكونوا عنده جي اس ام، عنده هنايا بيسي داكوغ، عنده هنايا تيفي داكوغ. شفتوا هاد لو سيستيم هذا ياك؟ دابا حسن الا بغيتي تصنت الموسيقى في التليفون شنو خاصك دير؟ عادي غادي ندخل مثلا بلاصه فين كاينه الموسيقى وغادي نتنس. خاصك تبرونشي الكاسك ديالك هنا. بعدا نبرونشيه في التليفون هو الاول. فوالا. ولا بغيتي تهضر في البيسي شنو خاصك دير؟ حتى هو خصني نبرونشي في البيسي. برونشي مع البيسي. ولا بغيتي تخدم مع التيفي خاصك تبرونشي مع التيفي. مزيان. دونك الا بغيتي تخدم بشي حاجه خاصك تبرونشيها ديريكتومون. مزيان. هذه كاين كونيكتيفيتي ديريكت ياك؟ فهمنا؟ دونك لا كونيكتيفيتي ديريكت هنايا هذه كون لابيل لا كونيكتيفيتي بوين تو بوين. داكوغ؟ دونك بغيت نبرونشي مع هذا خصني الكونيكتور ديالي، بغيت هذا خصني هذا. دونك سمونا غوماركي في لو ديستان
c'est que خصني câble يكون connecté direct مع l'élément اللي خارج منه le son. مزيان. دابا سيبوزون انا ما يمكنليش تسمعهم بيان سور كاملين وفي اي مره شنو خصني. دونك شنو جات لا نوسيون ديال اي بي. لا نوسيون ديال اي بي جات واحد لا تكنولوجي شنو بغات تقول لك؟ بغات تقول لك كو هذا الشيء كامل نو ما عندك ما دير به، ما غتبقاش تكونيكتي كوم سا. جات غديفلوبي واحد ليكيبمون سونترال. ديجا كل ماشين كنعطيوها ادريس اي بي. شكون اللي عارف شنو هو ادريس اي بي؟ شفتو معاكم ادوي وسبب لادريس الميكرو. لادريس اي بي داك واحد الكود كيتعرف به البيسي. كل بيسي كيكون عنده ادريس اي بي ديالو ولا كل ماشين كيكون اون ديتاي. سي اون ادريس كنعطيوها واحد لا تكنولوجي دو كومونيكاسيون اونتر لي بوست. درت معكم الديتاي ديال لي ديتاي. الوغ انا غادي نحاول نبارطاجي معكم ان تروك باش نعرفوا شنو هي هاد لادريس اي بي. لا ماشين اللي عندي انا باغ اكزومبل دابا تبعوا معايا. انا هنا غادي نعطيكم لادريس اي بي. دونك اي بي config /all. فوالا دابا انا هنايا ها لادريس اي بي ديالي. هاد البيسي انا باش نتكونيكتا معكم ها لادريس اي بي اللي عندي 192. هادي هي لادريس اي بي ديالي باش كنخدم. داكوغ بيان سور معطياني اوتوماتيكمون فيا واحد هذا. دونك هادي هي لادريس اي بي. انا شرحت لكم لادريساج اي بي دو ا زد. شرحت شنو هي لادريساج اي بي. دونك هادي هي لادريس اي بي اللي عندي. دونك شنو كيولي عندي؟ كيوليو عندي كاع لي ماشين. كتشوفوا البانت كيوليو عندي كاع لي ماشين كونيكتي واحد اللعيبه سميتها سويتش. هذا كيتسمى لو سويتش. هادو سو سون دي تروك دو لانفورماتيك بلوكي. دونك au lieu de me connecter via un câble 200 حتى دابا مثلا كنبغي نكونيكتي ماشين خصني كابل 200 ياك. au lieu de me connecter câble 200 كنكونيكتي بكابل ريزو انفورماتيك. d'accord. donc كنكونيكتي via câble réseau informatique. انا نوريكم كابل ريزو انفورماتيك اللي ما عرفوش. نوريكم الكابل ريزو انفورماتيك. Monsieur, وي دابا هاد السويتش هذا سي اون ماشين انا نوريك سويتش شنو هو. بوحديتها سي اون ماشين. سويتش واحد لاباراي سويتش واحد لاباراي فيها لي كونيكتور. انا غنوريها لك. ماشين غير هي ديال لانفورماتيك اون جينيرال. انا غنشرحها لك. هانتا هذه غير لو رول ديالها تدير لا ديستريبيسيون. بحال دابا انت عندك في الدار روتور ياك ويفي. ولكن هذاك راه سي تا موديم وسويتش. عاد المرحله الثالثه روتور. ها لو سويتش. ها هو لو سويتش. شتي هذا هو لو سويتش. سو سون دي زيكيبمون. شنو لو رول ديالو؟ هو انه ملي كتجي الترافيك انفورماتيك ملي كتجي السينيال انفورماتيك يجي الميساج انفورماتيك مثلا جاي من عندك انت كيخرجوا كل واحد فينا كونيكتي في بور. كيخرجوا للبور كيصيفطوا لا بيرسون كونسيرني. عاود نشرحوا لكم بالديتاي. هو هذا سويتش اباري عاديه كونيكتور ار جي 45. كاين لي سكون ابل لو كونيكتور ار جي
45. هاو هذا دو ريزو انفورماتيك شفتوا هادو هما لي كونيكتور ار جي 45 كبير فيه 8 كاين واحد فيه 4 اللي هو سكون ابيل ار جي 11 وهذا الار جي 11 هو الصغير هو اللي كنديروه ديال لا تيليفوني شفتوا هو اللي تيكون ديال لي تيليفون هذا الصغير داكوغ دونك حنا عندنا كنخدموا بلي كونيكتور ار جي 45 سكي في هذه التكنولوجيا انا غنشرح لكم بان ما كيبقاش عندي شي حاجه سميتها كابل 200 يولي الكابل 200 الوحيد اللي خدام به انا هو كابل 200 اللي جاي من الميكرو لا طابل صافي لو ريست هو النيميريك كيتنيميريزا وكيمشي سو فورم دو اي بي دونك سي كلير فهمتي شنو هو داك السويتش حسن وي فهمت داكوغ دونك غادي نمشي غادي نرجع لافوق دونك شنو كيولي عندي كلهم كيوليو عندي كونيكتي هنايا فيا واحد فيا داك الار جي 45 كونيكسيون وبيان سور الكاسك ديالك حتى هو كونيكتي هنا وهذا الشيء كله كيكون كونيكتي افيك واحد ليكيبمون اللي اون فا لابلي distributeur audio sur IP. هنا على حساب لو كونستركتور كل واحد شنو كيسميه اكسيتيرا داكوغ فوالا حتى هو تيكون عنده تيكون كونيكتي مع هاد السويتش مزيان هنا في هاد الديستريبيتور كي كنجي كندير لافيكتاسيون مثلا هاد الجسم سيبوزون كل ادريس اي بي اللي خدام بها كلها انا هي 192.168.10.x هاد اكس هو الرقم اللي كيختلف هما كلهم غيكون عندهم هاد لادريس الا هاد اكس هو اللي كيختلف دونك الجسم مثلا الوغ نمشيو هاد الجسم مثلا عنده 5 هاد البي سي مثلا عنده 6 هاد التي في مثلا عنده 7 داكوغ الكاسك ديالك مثلا 9 مزيان دونك اوليو ما تكون بلا كونيكتيفيتي ديريكت ملي كنجي لهاد لو ديستريبيتور هذا بحال هكا شنو كنلقى فيه كنلقى فيه ان طابلو داكوغ كنلقى فيه ان طابلو كوم سا دونك نشرحها لكم في الوورد تجي فاسيل نشرح لكم شنو هي هاد لا نوسيون ديال طابلو ناخذ هذا الشيما ديالي نبارطاجي معكم دابا الوورد كيبان لكم الوورد دابا ياك كيبان لكم الوورد كيبان فوالا دونك هذا نحط الصوره اللي حطيت قبيله من سميتو هذا لو سويتش وغادي نمشي دابا غوماركي ها ليماج ديالي جبتها دابا هنا في الديستريبيتور اوديو شنو كيكون عندي يا شباب كيكون عندي ان طابلو داكوغ وي يكون عندي ان طابلو كوم سا هذا طابلو هذا الشيء اللي هنايا غادي يكونوا لي زين والاخرين الاوت هنا غنجي مثلا غنحط جسم اللي هو الجسم اللي هو 5 ياك بي سي اللي هو شحال 6 والتي في
اللي هو 7 والكاسك اللي هو 9 مزيان. هنا اوسي غتلقى عندي جي اس ام 5 بي سي 6 Voilà. Voilà. Donc, PC6. TV 7. Bien sûr. Casque. 9. شوف هادو شباب هنايا سي الاوت، هادو اللي هنا الاوت. اسمحوا لي بنحاول نقادها. هادو سي الاوت. اجوتي تكست. هادو سي الاوت. داكوغ، يعني السورتي. وهنايا وهادو اللي هنايا كيعنيو الان. مزيان. دونك ملي كنجي نديك لاباري لي سورتي اللي عندي هما هادو. دونك حسن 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 اكتيفا صاحبي الميكرو. وي دابا مزيان. عييت من بغاش. وي مسيو دابا معايا. انا معاك. مزيان. دابا قبيله قلنا حسن انت ملي تبغي تسمع كل حاجه تسمعها خصك تبرونشيها ديريكت ياك. مزيان. دابا تبعتي هادو لي زاوت لي سورتي اللي عندي ياك. نورمالمون حسن شنو بغيتي تسمع دابا في الكاسك ديالك؟ شنو بغيتي تسمع حسن؟ حسن اكتيفي الميكرو. مسيو هاو ما تقدرش دابا شاغيان. مزيان. بلاتي نبارطاجي. فوالا رجع لو بارطاج ديالك. حسن شنو بغيتي تسمع دابا؟ لا ميوزيك لا لا ميوزيك، ولكن فين غتسمعها؟ في جي اس ام ولا في البيسي واش في التليفون ولا في البيسي ولا في التيفي؟ غنسمعها في الكاسك. دابا الكاسك ولكن شنو بغيتي تسمع؟ منين غتسمع؟ واش بغيتي تصنت الموسيقى اللي كاينه في البيسي ولا في اللي كاينه في الجي اس ام ولا في التيفي؟ دابا ها الكاسك في راسك، شنو بغيتي تسمع؟ منين بغيتي تصنت؟ من التليفون. من التليفون. نورمالمون راه بغيتي تصنت من التليفون. شنو خاصك دير حسن؟ الا رجعنا للفوتو ديالنا طلع وسط طلع. فوالا نورمالمون خاصك تبرونشي هذا ديريكت مع الجي اس ام. مع جي اس ام. لا حنا فات لو سيستيم اللي درنا شنو غنجي؟ شنو بغيتي تسمع؟ برونشينا مع السويتش. ها هو شنو بغيتي تسمع؟ بغيتي تسمع الكاسك، بغيتي تسمع الجي اس ام. كنجي لهنايا كندير بوينت، يعني كندير كروشي. اون فوا ولا ندير اوكي تبقى باينه غير بوين اوكي، لان نورمالمون كتكون بوين كنأكتيفيو اوكي. اون فوا كندير اوكي هنايا شنو كيولي؟ لاحظ تولي السورتي دو جي اس ام داخله في لونطري ديال الكاسك.
بغيتي تسمع بيسي، بغيتي تسمع البيسي في الكاسك، ها هو بيسي، دير اوكي. هنا الا درتي اوكي بيسي والجي اس ام غتوليو الموسيقات بجوج داخلين لك في ودنك. سمعتيني؟ يولي عندك ميلونج. واش كتسمعني حسن؟ حسن شكيل ما عرفتش. نكمل. دونك في هذا لو سيستيم هذا بغى يسمع التي في il suffit de mettre اوكي. غير هو دار فيهم اوكي كاملين غيسمعهم كاملين على فوا. دونك هنا كنديروا واحد لو سيستيم دو ديزاكتيفاسيون كيعزل غير وحده. بيان سور كاسك ما غيسمعش راسو حيت كاسك اصلا ما عندوش اوت ما غنديروش. داكور. الا بغيت المكالمه اللي عندي في مثلا الموسيقى اللي عندي في البيسي نسمعها في لي باف ديال التي في. الموسيقى خارجه من البيسي هنا كنمشي للتي في كندير اوكي نسمعها في لي باف ديال التي في. بغيت ما ندير برونشمون ديريكت يسيفي ان كل حاجه مبرونشيه مع السويتش ومع الديستريبيوتور. الديستريبيوتور كياخذ الصون هنا وكيدير لا ليز. سي كلير شباب؟ مارش. حسن اكتيفي الحسين اكتيفي الميكرو. نسرين انا عطيتكم تاكتيفيو الميكرو ديالكم. داكور راح اكتيفي شو ماشي. داكور. دونك هادو راه شرحت لكم بهم لي فيديو اللي كنت درت على هاد لادريساج اي بي ومع هاد السي دي ار. دابا الله يخليكم فيغ ان تيت ريشيرش كونسيرن هذا. لا سيونس بروشين ان شاء الله غنحاول نهضر لكم عاوتاني على لادريساج اي بي. غندير فيديو سبيسيال خارج لي كور على لادريساج اي بي باش بنادم يتبع معايا. بورتون درتو ومنو غادي نحاولوا نفهموا هاد لي كونسيبت اللي كنهضروا عليهم. دونك اسكو لي دي كيستيون؟ داكور. با دو كيستيون. دونك الله يرضي عليكم كلشي واضح. حاولوا تقلبوا شويه في هادو لادريساج اي بي. سي هاد الكيستيون نيزيت با انا غنحاول ندير لكم عاود ندير لكم فيديو كونسيرن هذا. لي كور راهم باقيين كلهم ديال الاي بي اون ديتاي حاولوا ترجعوا ليهم وهذا. سي كلير؟ وي مسيو سي كلير. با كيستيون. يلا بون فطور الله يعاونكم. باي باي. الله يعطيك. الله يحفظك استاذ.